السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا السادة متابعي قناتكم المفضلة قناة ناس مصر، وإليكم نشرة الأخبار. ونحب أن ننوه في البداية أننا سوف نذيع في نهاية تلك النشرة التسجيل بالصوت والصورة للسيد البدري فرغلي لأول رد فعل له عقب جلسة العلاوات الخمسة، فانتظرونا في نهاية الفيديو لمشاهدة ذلك التسجيل. أولا إليكم عناوين الأخبار. الخبر الرئيسي: أول رد فعل قوي من البدري فرغلي على تأجيل قضية العلاوات الخمسة إلى 21 فبراير. محمد صلاح يسجل هدفين ويقود ليفربول إلى الفوز والصدارة في الدوري الإنجليزي. أسعار الذهب تعاود الانخفاض وأسعار الدجاج تعاود الارتفاع. وأيضا خناقة نارية بين البدري فرغلي وغادة والي والسبب تأجيل صرف العلاوات الخمسة. تعالوا نتعرف على تفاصيل النشرة. أول رد فعل قوي للبدري فرغلي على تأجيل قضية العلاوات الخمسة إلى 21 فبراير، حيث أكد البدري فرغلي رئيس اتحاد أصحاب المعاشات تعليقا على تأجيل المحكمة الإدارية العليا أمس للنطق بالحكم في قضية العلاوات الخمسة إلى 21 فبراير أنه يحترم القضاء المصري وسننتظر للشهر القادم. وقال البدري فرغلي: كنت أأمل أن تفصل المحكمة في القضية، لأن كل يوم يمر على أصحاب المعاشات البالغ عددهم 9 مليون، ومنهم من يقل دخلهم عن 500 جنيه، يمثل زيادة في معاناتهم بسبب ضعف المعاش في ظل زيادات الأسعار المتتالية. وأكد البدري فرغلي أن أصحاب المعاشات يجب إنصافهم، لأنهم لا يعيشون وعيونهم من تتكلم، حيث أنهم غير قادرين على شراء العلاج والطعام في ظل ارتفاع الأسعار الذي تشهده البلاد. وقد ظهر البدري فرغلي في الفيديو الذي سوف ننشره لكم في نهاية الفيديو، ويبدو عليه علامات التعب، وحيث أن البدري فرغلي أجرى عملية جراحية في بداية هذا الشهر، فنتمنى له الشفاء وندعو له بالسلامة ونطلب منكم الدعاء له جميعا. وننتقل إلى الخبر الثاني، حيث أحرز اللاعب محمد صلاح المحترف بنادي ليفربول النجم المصري المعروف والخلوق هدفين ليقود نادي ليفربول، حيث حقق ليفربول فوزا ثمينا مثيرا على ضيفه كريستال بالاس ب4 أهداف مقابل 3 أهداف في المباراة التي أقيمت على ملعب أنفيلد ضمن الأسبوع ال23 من مسابقة الدوري الإنجليزي البريمير ليج. المباراة شهدت تألق النجم المصري محمد صلاح بعدما سجل هدفين للريدز ليرفع رصيده من الأهداف إلى 16 هدفا، ليتربع على صدارة هدافي البريمير ليج بفارق هدفين عن بير إمريك أوباميانج مهاجم أرسنال وهاري كين مهاجم توتنهام. وحافظ ليفربول على تربعه بصدارة الدوري بعدما أصبح رصيده 60 نقطة، ليصبح على بعد 7 نقاط من مانشستر سيتي، والذي سيواجه هيدرسفيلد غدا الأحد. في المقابل ظل كريستال بالاس عند 22 نقطة في المركز الرابع عشر. وبدأ ليفربول المباراة بتشكيل مكون من إلسون وروبرتسون وفان ديك وماتيب وميلنا وفابينو وكيتا وهاندرسون وصلاح وماني وفيرمينيو. وأولى فرص المباراة كانت في الدقيقة 7 عن طريق ماتيب الذي انفرد بمرمى كريستال بالاس، لكن حارس الضيوف يتألق ويبعد الكرة لركنية. وفي الدقيقة 12 لجأ روبرتو فيرمينيو مهاجم ليفربول لاستخدام سلاح التسديد من أجل الوصول لمرمى كريستال بالاس، لكن تمر الكرة أعلى العارضة بقليل. ومع حلول الدقيقة 30 كاد جويل ماتيب مدافع ليفربول أن يفتتح الأهداف لمصلحة فريقه بعد عرضية من ميلنر. وحاول فان ديك أن يستغل طوله في الدقيقة 32 بعد عرضية من جيميز. ولا نطيل عليكم، فقد فاز ليفربول بنتيجة 4-3، وهو فوز ثمين كان أحد الأسباب القوية فيه نجمنا المصري محمد صلاح. نتمنى له مزيد من التوفيق إن شاء الله.
وننتقل إلى أسعار الذهب التي عاودت الانخفاض في السوق المحلي مع هبوطها عالميا بالأمس، حيث تراجعت أسعار الذهب في مصر جنيها واحدا خلال تعاملات اليوم السبت، مع تراجع أسعار المعدن عالميا بالأمس. وقال نادي نجيب سكرتير عام شعبة الذهب بغرفة القاهرة التجارية لمصراوي أن سعر جرام الذهب عيار 21 سجل اليوم 644 جنيها مقابل 645 جنيها بالأمس، وسجل سعر جرام الذهب عيار 18 اليوم نحو 552 جنيها، وسعر الجرام الذهب عيار 24 نحو 734 جنيها، وسجل الجنيه الذهب 5152 جنيها، وهي نفس أسعار الجمعة الماضي. وعالميا هبط الذهب إلى أدنى مستوى في أكثر من أسبوع بالأمس الجمعة، مع تحسن أسواق الأسهم بفعل آمال حدوث انفراجة في النزاع التجاري بين الولايات المتحدة والصين. وانخفض الذهب 4% في المعاملات الفورية إلى 1285.8 دولار للوقية أو الأونصة بحلول الساعة 11:27 بتوقيت جرينتش، بعدما سجل أدنى مستوياته منذ 9 يناير عند 1283.5 دولار للوقية. وانخفض الذهب 0.5% في العقود الأمريكية الآجلة إلى 1285.2 دولار للوقية. وفي نفس الوقت ارتفعت الدجاج اللحوم الفقراء، حيث ارتفعت أسعار الدواجن بنحو جنيها للكيلو الواحد في المزرعة اليوم السبت مقارنة بأسعار الأسبوع الماضي، بحسب ما قاله عبد العزيز السيد رئيس شعبة الدواجن بغرفة القاهرة التجارية لجريدة مصراوي. وارتفع سعر كيلو الدواجن بالمزرعة اليوم إلى 21 جنيها مقابل 20 جنيها، ليسجل بين 25 و 26 جنيها بالأسواق مقابل 24 جنيها بحسب ما قاله السيد. وأوضح السيد أن السعر الحالي هو سعر متدني في ظل ارتفاع أسعار الأعلاف، حيث وصل سعر طن العلف نحو 7200 جنيها مقابل 6600 جنيه. والسبب وراء تراجع الأسعار هو ضعف الإقبال خلال هذه الأيام رغم توافر كميات من الدواجن تكفي حاجة الاستهلاك. واستقرت أسعار كرتونة البيض لتسجل نحو 32.5 جنيها بالمزرعة، ويتراوح سعره بين 35 و 36 جنيها بالأسواق بحسب ما صرح السيد. وبحسب بيانات الجهاز المركزي للتعبئة والإحصاء تراجعت أسعار الدواجن بنسبة 5.4% خلال الشهر الماضي مقارنة بأسعارها في نوفمبر، وهو الغريب حيث أن من المعتاد أن ترتفع أسعار الدواجن في الشتاء دائما، ولكن نتمنى أن تنخفض الأسعار، وأيضا نتمنى عدم الخسارة لأصحاب المزارع. خبرنا النهائي في هذه النشرة: خناقة نارية بين البدري فرغلي وغادة والي، والسبب تأجيل صرف العلاوات الخمسة، حيث قالت الدكتورة غادة والي وزيرة التضامن الاجتماعي أنها تحترم أحكام القضاء، لكن هناك درجات للتقاضي يكفلها القانون ولا يمكن الصرف دون استنفاذ تلك الدرجات، وإلا سيكون هناك مساءلة من الجهاز المركزي للمحاسبات، والحكومة تقدمت بطعن بالمحكمة الإدارية العليا. وفي حالة وجود حكم نهائي سيتم الصرف على الفور كما حدث مع أحكام قضائية سابقة. جاء ذلك عندما تساءل النائب مصطفى سالم وكيل لجنة الخطة والموازنة بالبرلمان عن موقف الحكومة من الحكم الصادر من القضاء الإداري بإلزام الحكومة بإضافة نسبة 80% من قيمة آخر علاوات. ومن جانب آخر أكد البدري فرغلي رئيس الاتحاد العام لأصحاب المعاشات أن هناك تساؤلات بشأن أموال المعاشات لم يجد لها أي إجابات من جانب الحكومة، وهي أين ذهبت أموال المعاشات التي يتجاوز حجمها التريليون، وكذلك كيفية استثمارها بفوائد 9% في الوقت الذي تصل فيه إلى 16 و 20%، مضيفا أننا نريد أن نسمع من الحكومة أي حديث حول أموال المعاشات آمنة، لأننا لا نصدقهم، ولكن نريد أن تفرج الحكومة عن الأموال التي أصبحت حبيسة الزنازين. ونترككم الآن مع تسجيل بالصوت والصورة للسيد البدري فرغلي، ونتمنى له الشفاء العاجل، ونسألكم أن تعلقوا على هذا الفيديو وبتعليق وتتمنوا له الدعاء وتدعوا له بالشفاء. نسألكم نترككم في ليلة سعيدة، ونتمنى أن يكون هذا اليوم يوم سعيد عليكم وهذه الليلة أيضا،
ونترككم في أحسن حال. ولا تنسوا أن حالة الطقس ما زالت غير مستقرة، وأن درجات الحرارة منخفضة جدا، فتوخوا الحذر أثناء تلك الفترة. ونسأل الله لكم السلامة، والسلام عليكم. ونترككم مع فيديو السيد البدري فرغلي. فإلى السيد البدري فرغلي وإلى اللقاء. محكمة كبير المحكمة الإدارية العليا اليوم هو مظبوط، ونحن نؤيده عندما مدت أجل الحكم حتى 21 الشهر الجاي، وهي فترة قصيرة جدا في عرف المحاكم. لكن مشكلتنا إن احنا 9 مليون أسرة بنمثل 40% من الشعب المصري. هو ده، وكل ما بتتدهور الحالة الاجتماعية للناس، الناس بتتشبث بأي حالة تنقذها من هذا الغرض. انت عامل حاج، انت هتعمل أزمة.